إذا القضاء العسكري ما وجه للتهمة، مين اللي أداني؟ الإعلام. بيقدر الإعلام يقدم البريء كمجرم والمجرم كبريء. بالمبدأ الإعلام مسؤول عن كل كلمة أو فكرة بينشرها، خاصة بالملفات القضائية. ضروري يتأكد من مصدر المعلومة ويدقق فيها ويقدم الأحداث على حقيقتها، ومع إنه منه قادر يحط ناس بالحبس أو يظهرها، بس هو على الأكيد قادر يأثر على الرأي العام. بيقدر يدمر سمعة أفراد وتفاصيل تكشف لأول مرة، ويعزز أحكام مسبقة ضد فئات، أو يحبط قضايا محقة أخذت سنين من النضال. بعض وسائل الإعلام أدانت ناس ثبتت براءتهم بالقضاء بعدين، بس لزقت التهمة عليهم قدام الرأي العام. المسرح زياد عيتاني عميل، خبير تجميل حامل فيروس نقص المناعة، إرهابي بيولوجي. وبحالة تانية الإعلام وصل لأنه يبيض صورة أشخاص عملوا جرائم بشعة. هيك بيصير محمد نحيلة يلي قتل مرته منال عاصي عاشق والهين ضرب مرته كفين بلحظة غضب. 4 سنين على المشكل اللي صار مع زوجته منال عاصي وأدى لوفاتها. هون لا، ما كان مشكل. القضاء حكم انه هيدي جريمة قتل. مثل ما انه خبير التجميل ما نشر فيروس نقص المناعة لزباينه، زياد عيتاني ما جندته عميلة إسرائيلية، شقرة، عيونها خضر، واسمها كولات. أصلاً من وين اجت خبرية كولات؟ المشغلة الإسرائيلية اللي كنا عم نقول عنها كولات فيانفي الجميلة ذات العينين الخضروين، طلعت منها فاتنة. هون بلشت الخبرية وطلعت كلها من نج الخيال. وبثلاث حالات الإعلام اعتذر وقت تبين إنه غلطان. كيف عم نلمع صورة القاتل؟ مش مزبوط هالحديث. نعتذر. هن ما اعتذروا، برروا عملتهم. انه هذا المشنوق اللي بيقول فيه انه اللبنانيه كلهم يعتذروا من زياد عيتاني. المسألة هون لها علاقة بكل هذا الموضوع اللي هو من البداية هو استثمار انتخابي، وحتى في منهم شالوا حلقاتهم عن يوتيوب. المشكل انه الاعلام بالاساس مش معتبر حاله مسؤول. بس لنكون واضحين، الاعلام بياخد قرارات عن المحتوى وعن طريقة تقديمه، ابتداء من الموضوع يلي بيختاره، لمن وين بيجيب معلوماته، شو بيقول وكيف بيقوله، مين بيستضيف وكيف بيعرض اللي ينقال، وبالتالي بيتحمل مسؤولية هالقرارات والخلاصات الناتجة عنها. الإخراج مهم لأن قادر يقنع بلا ما يحكي. مثلا المقابلة مع قاتل منال عاصي بلشت هيك، يعني بيخلي هالمونتاج المشاهدين والمشاهدات يتعاطفوا معه. من أول مشهد شالوا القاتل من كرسي المتهم وحطوه بكرسي المظلوم، وهالشي مش بالغلط. تنطلق الحلقة من زاوية منحازة لإله وبتكفي للآخر مع المونتاج والموسيقى وإعادة تمثيل الجريمة حسب رواية القاتل وبدون ما يوضحوا هذا الشيء للمشاهد. عط أنا وياها ورا وقعدت أمها قدام، وحتى مع حركة الكاميرا. لحظة، هون الضحية. هون مثلا استعمال هذا النوع من الرسوم بيعطي مصداقية ليلي عم بينقال، خصوصي انه بيستعمل بكتب ومنشورات علمية، وهيدا الشيء خطر لانه اللي عم بينقال مش دقيق ابدا علميا. وهيدا بلا ما نحكي عن المشاهد المرعبة. حلقة قاتل منال عاصي هي مثال فاضح عن كيف الإعلام تغاضى عن حقائق لو انذكرت كانت غيرت مجرى الحلقة كليا. ضربتها كفين، ايه حرقتها لك. الحلقة بتتجاهل انه ما كانوا كفين، كانوا 7 ساعات من التعذيب. كانت منيحة، تركتها وبوظتها، قبل ما اتركها بوظتها كمان. او انه كدشلها شفتها ومصلها دمها وبزقهم بوجه امها، وكتير غيرها من المعلومات يلي تبرهنت بالحكم واختفت بالحلقة. ترك الإعلام النحيلة يجود بخبريته، وبعدم مواجهته بالحقائق سمح له انه يلبس التهمة لمنال ويقول هيك شيء على التيفي. بتمنى انه يرجع فيه التاريخ ومنال ولا انا ولا منال نغلط. وللأسف هاي الفكرة يلي رح تبقى مع الرأي العام. عشو عم يستندوا الإعلاميين بأخبارهم؟ مشان القضاء ومشان التحقيقات، لما بلش تحقيقاته بهذا الموضوع. كان التحقيق بعده مش منتهي. تبين من خلال التحقيقات محققين او مصادر التحقيق بتصل كامله من محاضر التحقيق. حسب محاضر التحقيق منلاحظ انه بمعظم الحالات المرتبطه بالقضاء بيتكلوا على تحقيقات الاجهزه الامنيه بدون اي مساءله او تشكيك. الخطوره هون انه تيكونوا وصلوا لهم يعني تسربوا، وتيكونوا تسربوا يعني مش نهائيه، واذا مش نهائيه يعني مش مبرهنه. وبيعني هالشيء انه الخبر مبني على اسس ركيكه، وهيك صار الاعلام عم يستبق القضاء ويصدر احكام مسبقه حتى لو كان عم بيقدمهم على صيغه اسئله.
اليوم بايو تيروريزم مثلا مثل اللي صار بكندا، مثل قديش موضوع كيف لازم يتعاطوا مع هؤلاء الاشخاص اللي ممكن يكون عندهم مشكله نفسيه يتوصلوا لهم. الاعتماد على التحقيقات الاوليه خطر، لانه ممكن يكونوا الموقوفين اعطوا شهاداتهم تحت الضغط والتعذيب. زياد تعرض للتعذيب في خلال تحقيق جهاز امن الدوله معه. لازم نلفت النظر على انه تسريب التحقيق ونشره قبل ما يصدر الحكم بناقض مبدأ سرية التحقيق يلي هدفه يحمي المدعى عليه والمدعي. بالمبدأ الإعلام مسؤولية، فما في الإعلام يقدم روايات محرفة لقضايا رأي عام ويرجع يدعي عدم المسؤولية، وما في الإعلام يدمر سمعة وحياة أشخاص وكمان يدعي عدم المسؤولية.